وادزيز وفي نفس المكان. تاريخ يوم الأحد 6 أكتوبر. وادزيز عاد كيحمل دابا الإخوان مرة أخرى، الحمد لله. اعتقد ان هذا رافد ديال وادزيز ديال زاوية سيدي حمزة ولا نزالة، يعني الزيز باقي ديال آيت حديدو، مسافة طويلة كيضربها الواد، مئات الكيلومترات، بينما زاوية سيدي حمزة أظن أنه 40 كيلومتر، يعني في ساعة كيوصل للريش، الزيز الأوسط اللي هو الريش. الإخوان الحمد لله، يا حمولة معتبرة، هذه هي البداية ديالو، مازال الإخوان غادي يوصل ديال تحديد ديال ميلشيل، غادي يكون الواد إن شاء الله تكون حمولة كبيرة إن شاء الله. هي الحمد لله. كانت أمطار قوية في الريش هذا النهار، كان الرعد والبرق. الإخوان الحمد لله. واد الزيز الريش.